السلام عليكم الخوت. message لدوك الحراقه، دوك الحراقه اللي كيديروا الفتنة في اوروبا. اسمع هذا الاخ، هذا مغربي، اشنو تيقول على هذا الالباني. جبنا الماكله، السيد هذا جبنا القهوه، وبقى كيبكي مسكين عب وحديه، والله بقينا فيه، شوف. جبنا الزبدة البلديه، جبنا داك التفاح، القهوه، الحلوى. الله يعمرها دار والله. الله يعمر لهم الدار والله، الناس ديال الكرم اللي اليهود. وبرا تيبقى كيبكي بالدموع مسكين، بقينا فيه. نوصيكم حاجة اخوتي، اللي يجي هنا لالبانيا ما يسرقش وما تدخلوش الخرابي، وهاد الناس والله تيتهلاو فيكم، هاد الناس مسلمين ويحلبوك، يعطوك حوايج، يعطوك ماكله، زبده، لبن، اي حاجة يعطوها لك. المهم كتبقى السمعة زوينه، هاد الناس راهم مسلمين. وتحياتي لكم خوتي العزاز، تحياتي لكم كامل. السلام عليكم خوت. ها هو مسكين الباني عطانا الماكلة وعطانا القهوه، وبقى كيبكي مسكين، بقينا فيه والله. الناس ديال الكرامة الخوت. thank you، thank you very much.